لماذا قد ينتخب قيس سعيد لولاية ثانية رغم فشله في تنفيذ وعوده خلال ولايته الأولى؟ في انتخابات 2019 تعهد قيس سعيد بالعديد من المشاريع الطموحة للشعب التونسي، إلا أن الواقع بعد 5 سنوات يظهر فشله في تحقيق تلك الوعود. أحد أبرز هذه الوعود كان إنشاء المدينة الطبية في القيروان، حيث اعترف سعيد بفشله في إنجاز المشروع، مما أضاع فرصة تحسين قطاع الصحة في المنطقة بعد مرور 5 سنوات من الفشل والعجز المتواصل. إلى جانب ذلك، فشل مشروع الشركات الأهلية الذي روج له كحل لدفع الاقتصاد وتعزيز العدالة الاجتماعية في تحقيق أي نتائج ملموسة على أرض الواقع التونسي المرير. هذه الشركات بقيت فكرة نظرية دون أي تطبيق حقيقي، مما عمق الأزمة الاقتصادية والاجتماعية وزاد من غضب المواطنين من قيس سعيد. وفي تصريح صادم، اعترف الصادق المورالي وزير الشباب والرياضة في حكومة سعيد في 1 من أكتوبر 2024 بأن مشروع المدينة الرياضية في صفاقس لا يمكن تنفيذه في المدى القريب بسبب نقص التمويل اللازم. هذا الإعلان المستفز يضاف إلى سلسلة من الوعود الكاذبة التي تجعل من الصعب على التونسيين الوثوق في قدرة سعيد على الوفاء بوعوده المستقبلية. العديد من الوعود الانتخابية الأخرى التي أطلقها سعيد لم تخرج عن كونها شعارات انتخابية، مما يدفع للتساؤل: لماذا قد ينتخب قيس سعيد لولاية ثانية؟ وبعد 5 سنوات من الإخفاقات وعدم الوفاء بالتعهدات، تظل ثقة التونسيين في قدرته على إدارة البلاد وتحقيق التغيير المنشود موضع شك.